left lung، قلنا إلها apex وإلها base وإلها lingula، هاي lingula. بعدين نطلع هون بنلاقي oblique fissure، اذا في upper lobe و lower lobe. فلما تكون two lobes 1 fissure يبقى left. طيب. وهي قلنا عليها ايش؟ lingula. طيب ايش في ال hilum؟ بلاقي فيه bronchus. طلعوا ال bronchus على ال left side فيها cartilage، فال hyaline cartilage مبين. يلا يا شباب تعالوا هون. الآن ال pulmonary vein، لأن لو نطلع هون طلعوا هذا pulmonary vein، أيوه هذا بنسميه inferior pulmonary vein لأنه في ال lower part. هون قدام هاي في عندنا هون برضه pulmonary vein، هي وهذا ايش؟ ال superior. اما ال artery، هذا ال artery بس مش شايفين دكتور، لو سمحت شوف. تميل قدام شوي. هذا ال artery، اذا هذا اسمه pulmonary artery وهو وحيد فيش غيره، اعلى شيء بيكون. اذا ال artery مبين هيو، وال vein هون مبين هذا. وين شفناه ال vein؟ ايوه هذا، ايوه. طيب ال inferior هي واضح، هذا ال inferior. اذا في فرق بين artery و vein وايش؟ و bronchus. هاي ال bronchus فيها cartilage، حط اصبعك عليها تحس ال cartilage. طب مش ال two veins جنب بعض بيكونوا؟ لا وين جنب بعض؟ واحد anterior وواحد inferior. هذا بسميه superior pulmonary vein. قبل شوي طلعته وله ال lumen. طول بالك، طول بالك. دكتور مش هو هذا؟ لا كان له ال lumen. لا هذا bronchus فيها cartilage. اما هذا ممكن هذا ال membrane. المهم هذا ال artery وهذا ال inferior pulmonary vein، هي واضح. مفروض يكون هون في اللي هو قدام هاي في المنطقة هاي اللي هو ال superior، مش مبين. اذا ال bronchus مبين. الان ال bronchopulmonary segment لو نطلع عليها، طلعوا في ال left، هاي anterior جاي على ال anterior border، هذه anterior for the upper lobe. الان هذول مع بعض apical و posterior، هيهم مع بعض طالعين على ال left side، بيبقوا طالعين من one segment. ايش؟ سوي هيك شوف بس عشان نشوف. هاي ايش؟ anterior، وهاي apical، وهاي posterior. الان اللي جايين لل lingula، هاي ال lingula في عندي lower او inferior و superior lingular، هايهم اثنين. اذا superior و inferior lingular. طيب ايش في impressions على ال left side؟ في عندنا لل pericardium اللي هون، pericardium covering the left ventricle، هون جاي pericardium covering the left ventricle، هون arch of the aorta، هون descending aorta، وامامه هون esophagus، وبرضه هون esophagus. فعند ال apex ال esophagus بيعمل على ال two lung. اما في ال lower بيجي بعمل crossing، وطلعوا كيف ال crossing، هذا ال esophagus وهي ال descending aorta. فكان على ال right side شو عمل هون؟ هي راح على ال left، لذلك بعدي قدامه. طيب اذا كمان مرة ال impression ايش؟ حنقول لك عليهم ال impression كمان مرة. ايش اللي هون؟ pericardium over the left ventricle، هون ال arch of the aorta، هون ال descending aorta وقدامه ال esophagus. السؤال اللي بقوله هل ال arch بيعطيني branches؟ قلنا بيعطي 3 branches، بس اثنين منهم عاملين impression. هذا left subclavian واللي امامه left common carotid. اذا هون عندي two impression، وهذا لل first rib. ال first rib عامل impression على ال costal وعلى ال anterior border. خلاص؟ اذا شفنا ال left lung. ناخذ الان ال bronchopulmonary segment. طلعوا هاي برضه left lung، هاي left lung. احنا بنركز على ال segment وبتيجي في الامتحان زي هاي. هاي ال lingual وهاي ال oblique fissure، اذا هاي two lobes، اذا هاي left. اول شيء تحدد left ولا right. وهي ال lingual، ال lingual ايش إلها؟ superior و inferior lingular، هيهم باينين. ال upper ايش إلها؟ قلنا هاي anterior وهاي apico posterior، هي مع بعض apico posterior، هيهم اثنين، هاي وهاي. تمام؟ اذا قلنا ال upper lobe، نيجي لل lower lobe. ال lower lobe شو اللي مبين فيه؟ طلعوا هاي apico basal، اوطى وحده في ال lower lobe، اعلى وحده في ال lower lobe ايش بنسميها؟ apico basal. بعد هيك اللي رايحة anteriorly هدول تنتينها antero medial، هاي medial وهاي anterior. اللي رايحة لل anterior border anterior، واللي جاي على ال medial surface، وهيهم مع بعض antero medial. ايش هاي؟ lateral، هي رايحة lateral، وهاي posterior. تمام؟ اذا هاي ال left lung. ناخذ الان ال right lung. ايش هاي؟ نطلع هيك، طلعوا هذا ال oblique fissure، هذا ال oblique fissure، وهذا ال horizontal او transverse. اذا عندي upper و middle و lower، اذا هذه right lung. ال right lung المفروض انها بتيجي هيك، هي هيك جاي. دكتور هذا حجمها الطبيعي هيك؟ يعني هذه ممكن shrinkage شوية مع الفورمالين. ايش فيها؟ قلنا middle lobe و upper و lower. فلما نتكلم عن ال bronchopulmonary segment، طلع هاي anterior، هاي apical، هاي posterior. هون منفصلات مش زي ال left. تمام؟ اذا هذا ايش؟ anterior، apical and posterior، باينين. اما على ال middle lobe ففي عندي medial و lateral، medial و lateral، هذا لل middle lobe. طب ال inferior، طلعوا على ال inferior، طلعوا على ال inferior، اعلى وحده هون ايش هي؟ برضه apico basal، نفس الشيء، هاي apico basal. وبعدين نيجي نطلع هون، طلعوا هاي apico basal، هاي posterior، هاي anterior، هاي medial، واللي فضلت هاي lateral. كمان مرة، هاي apico basal، هاي posterior. تمام؟ لأن هاي anterior، هاي medial، شو بتفضل هاي؟